السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي وأحبابي طلبة الصف الخامس، كل عام وأنتم بخير. إن شاء الله سنة سعيدة عليكم، وإن شاء الله نتعلم اللغة الإنجليزية بطريقة سهلة ومبسطة. أول يونت عندكم يا جماعة lesson 1 بيتكلم على، أو اليونت عامة بيتكلم على we plant our food. we plant our food، نحن نزرع طعامنا. طبعا الدرس النهاردة بيتكلم على food and drink. food and drink يعني الطعام والشراب. طبعا يا جماعة يهمني جدا ان انا يكون عندي حصيلة كلمات واحفظ واركز واطبق واحل اسئلة، تلاقوا الدنيا سهلة جدا جدا. يلا بينا نتعلم لغة انجليزية. شوف كده مع بعض الكلمات. اول كلمة عندي food. food يعني طعام. food يعني طعام. chicken. chicken دجاج يعني chicken. chicken. واحد يقول لي يا مستر، هو ايه الفرق ما بين تشيكن وهن؟ تشيكن دي فرخة مطبوخة مشوية، اما هن دي فرخة صاحية لسه ما اتذبحتش ولسه ما اتطبختش. يلا. مانجو يعني مانجا. فيش. فيش. فيش يعني سمكة. لايم. لايم ليمون أخضر لايم. ليمونز. ليمون ليمون يعني ليمونز. بينز. بينز فول يعني بينز. كاروتس. كاروتس جزر يعني كاروتس. كوكوناتس جوز الهند. كوكوناتس جوز الهند كوكوناتس. باينابلز. باينابلز أناناس يعني باينابلز. أناناس يعني باينابلز. أونيونز. أونيونز بصل يعني أونيونز. بوتيتوس. بوتيتوس بطاطس يعني بوتيتوس. تعالوا نشوف بقية الكلمات. فيفوريت مفضل يعني فيفوريت. ايزي. ايزي سهل يعني ايزي. شوكليت. شوكليت شوكولاتة يعني شوكليت. healthy. healthy صحي يعني healthy. unhealthy غير صحي unhealthy. garden. garden حديقة يعني garden. garden. garden حديقة يعني garden. fresh. fresh طازج يعني فريش. ماركت. ماركت سوق يعني ماركت. هنا بقى نتكلم يا جماعة على الفيربس الأفعال. طبعا التصريف الأول والتصريف الثاني اللي هو البريزنت والباست. بريزنت باست يعني المضارع والماضي. لازم نعرف الفعل في المضارع ولازم نعرف الفعل فين في الماضي. يعني love الماضي منها loved. love الماضي منها loved. collect الماضي منها collected. collect الماضي منها collected. like. like يحب. like الماضي منها like. دي طبعا بنقول عليها regular verbs اللي هي الافعال المنتظمه لانها بتنتهي بالايه؟ بالاي دي. يبقى love يحب. loved احب. collect يجمع. collected جمع. like يحب. liked احب. يلا نشوف الافعال التانية اللي هي irregular verbs او الافعال الغير منتظمه اللي هي ما بتنتهيش بالاي دي. يلا. think. thought. think. thought. have. had. grow. grew. sell. sell. sold. eat. eat. ate. eat. ate. طبعا كلها افعال ما انتهتش بالاي دي فبنقول عليها irregular verbs. تعالوا بقى نتكلم على study the following واتبع دراسة الآتي، أو دي النقاط الرئيسية اللي بيتكلم عليها اليونت. عندي لما أجي أقول للحد ما طعامك المفضل بقوله إيه؟ what's your favorite food؟ what's your favorite food؟ ما هو طعامك الإيه؟ المفضل. طيب I love chocolate أنا بحب الشوكولاتة. but it isn't healthy ولكنها غير صحية. it is
unhealthy if you eat a lot. هتبقى غير صحية لو انت اكلت منها كتير. we have mango tree. احنا عندنا شجرة مانجا in the garden في الحديقة. we don't have mango tree. ما عندناش شجرة مانجا. we have a lime tree. عندنا شجرة ليمون. وعرفنا ان كلمة لايم يا ولاد يعني ليمون لسه اخضر. اما ليمونز اللي هو الايه الليمون اللي احنا او الليمون اللي هو استوى. my uncle grows onions and potatoes. يبقى عمي بيزرع ايه؟ بصل وبطاطس. he collects fresh eggs. طبعا هو بيعمل ايه كمان؟ بيجمع البيض الايه الطازج every day كل يوم. اخر نقطة عندكم he sells them at the market. هو طبعا بياخد الايه البيض اللي بيجمعه والحاجات اللي هو بيزرعها وبيبيعها فين؟ في السوق. دي كانت اهم النقاط الرئيسية في الدرس. طيب طبعا اول سؤال عندكم اللي هو listening او listen اللي هو الاستماع. بعد كده في سؤال اللي هو look and write يعني انظر واكتب الكلمة. طبعا جايب لي بعض الصور وانا بكتب الكلمة تحت كل صورة. هنا مثلا تدريب على قراءة وتكملة النص بالكلمات الموجودة اللي بنقول عليه الفينيشنج او الفيل سبيس اللي هو ملء الفراغ. اول حاجة عندي ماركت يعني ايه يا ولاد؟ تمام برافو عليكم اللي هي سوق. فاميلي يعني عائلة. جاردن يعني حديقة. جروز يعني يزرع. انيمالز اللي هي حيوانات. نقرا الجملة للآخر ما نستعجلش عشان نقدر نحط الكلمة المناسبة. أحمد lives in a big house يعني يعيش أحمد في منزل كبير. he lives with his نقط. هو بيعيش مع ايه بقى؟ يا ترى هناخد برافو عليكم family بيعيش مع عائلته. there is a big نقط. there is a big نقط around the house. بيقول لي يوجد كبير حوالين المنزل. برافو garden. يبقى احنا اخترنا كلمة family كلمة garden. where حيث his father نقط many different kinds of vegetables and fruits. حيث نقط بابا كثير من انواع من الخضروات والفاكهة. يا ترى بيعمل برافو يبقى جروز. يبقى انا لما اقرا الجمله للاخر اقدر احدد الكلمه اللي الناقصه. يبقى هنا جروز لان في kinds of vegetables and fruits. برافو عليك. he has chickens عنده دجاج. تو ايضا he collects وقلنا collects يعني يجمع. فريش يعني طازج. بيجمع الطازج الايجز. فريش ايجز اللي هو البيض الطازج. and sells وبيبيعهم. sells them بيبيعهم at the برافو عليكم في الماركت اللي هو السوق. طبعا بتبقى فيه كلمة زيادة وخلي بالك الكلمة الزيادة دي لو انت خدتها بتقع في 2 على طول. تعالوا بقى نتدرب على اللي تشوز كده. يلا حبايبي what's your favorite نقط فريدة؟ فقالت chicken and pasta يعني مكرونة وفراخ او دجاج. يا ترى بقى دول برافو دول أطعمة. يا ترى هوبي هواية ولا فود أطعمة ولا سبورت رياضة ولا درينك مشروب؟ برافو عليكم هتبقى فود. I love chocolate أنا بحب الشوكولاتة. but it is نقط ولكنها تكون يا ترى unhealthy ولا healthy ولا useful ولا noisy؟ برافو unhealthy يعني طعام غير صحي خاصة لو أنا أكلت منه كتير. we have mango tree إحنا عندنا شجرة مانجو in the نقط. يا ترى هنختار kitchen مطبخ garden حديقة ولا bathroom حمام ولا bedroom اللي هي حجرة النوم؟ برافو. يبقى إحنا بنزرع المانجو فين؟ في الجاردن. برافو عليكم.
It is not if you eat a lot. إنه يكون نقط لو أنت أكلت منه كثير. يبقى unhealthy ولا healthy ولا useful ولا good؟ ها؟ It is not if you eat a lot. هو هنا بيتكلم على المانجو هتبقى healthy، يعني هيكون صحي. وده كان أهم النقاط على يونت 1 ليسون 1. إن شاء الله أشوفكم الحلقة الجاية وحصة جديدة ودرس جديد مع اللغة الإنجليزية الصف الخامس الابتدائي. وكل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.